ده شكل من اشكال فرش الغسالة، معمول له كابوتيني من فوق اهو، شكل قلب وبرواز، واللي عليه ده علامة طباشير اهو، شكل القلب من هنا عشان يبقى باين. عاملاه كأنه مفرش، ومعمول له طبقات فايبر رول، وبرده سفنج عشان الكابوتيني يظهر. وده الديزاين بتاعه من قدام اهي، كورنيش جاي من الثلاث جوانب كمان الجناب. دي في الحرف بيه كده، ده دبل فيس على وشين يعني، عشان محطوط طبعا في الحرف فلازم يبقى حاجة محملة عشان ما تنسش. الخامة دي قوية جدا ما شاء الله، القماش ده الشكل من الجنب من قدام، ده الظهر اهو، سحبها بس لقدام عشان الخراطيم. في برباط، ده طبعا بنعمله علشان يحكم لي برضو الكورنيش والفرش من تحت ميبقاش رايح جاي. والحته اللي احنا بنقلبها على ورا دي بتعمل لي احكام برضو، لاني تخليني اعمل زوايا، فبتبقى الزوايا كلها نازله تلبيس كده على الغساله. وده الكمر بتاع الظهر، مش صغير مش طويل للاخر، بس شكله حلو عشان يخليه محكم من فوق ورباط لاحكامه من تحت اهو. نمشي بقى كده باين السوسته اهي، التانية كده اهو. دي الطبقات الداخلية اهي، ده الفايبر رول، وفي طبقة سفنج في النص، يعني ده فايبر رول بس متبطن بقماش، وفي النص فيه سفنج برضو طبقة تانية عشان تعمل عازل برضو لسطح الغسالة حتى لو اتبلت ولا حاجة، والقماش كمان محمل فمفيش حاجة تيجي يعني على الغسالة. طبعا مش عايزة اقول عملي جدا بجد، ان شاء الله يحافظ على الغسالة عندي. كمان شكله شيك، تعمل اشكال كمان غير دي ان شاء الله نشوفها مع بعض. اتمنى يعجبكم ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الشكل التاني، موديل الوردة كابوتينيه كمان اللي فوق على شكل وردة. عشان يبقى ظاهر، والابيض ده مكان الرسم، بس هو ده كابوتينيه اهو عشان يبقى واضح. والسايدة في منقوش الجناب اهي، الكورنيش من قدام بس، من الجناب لأ. الظهر جاي ورا برضو. ستف مشجر عكس اللي عملناه. نفتحه برضو من قدام، وده برضو للغسالة الأمامية اللي هي 7 كيلو. يمشي برضو لو السوستة اتعكست يعني من فوق، المقاس ده ينفع برضو اللي هي 8 كيلو مش 10، 8 كيلو اللي هي من فوق، يعني تقريبا نفس المقاس، بس الاختلاف السوستة مش هتبقى في الجناب زي كده، هتبقى من فوق. هنا هفتحه مع بعض برضو. خامة القماش طبعا خامة جيدة جدا، نختار للفرش افضل الخامات اهو. الشكل من ورا الكابوتينيه، قلت ان هو محمل معايا، وده الشكل بتاع الوردة. في حتى من الظهر شكله شيك ما شاء الله يعني. برضو متبطن سفنج ومتبطن طبقة فايبر رول بالقماشة دي، سمك طبعا عشان في سفنج معايا. الكابوتينيه حتى باين، فهو ان شاء الله عملي جدا، ان شاء الله يعجبكم. خلعتي كله كده شفناه من كل الاتجاهات، سهل كده طبعا بنركبه بكل سهولة من الاول اهو. نقفله تظبطي الرباط من ورا اهو. اتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. شوف الشكل اللي بعده، الموديل اللي بعده، ده الشكل التالت معانا، مشجر برضو لون فوشيا في سادة من الجناب. انا قلت المقاس اللي احنا واخدينه في الفيديو ينفع برضو الغسالة 8 كيلو، ممكن بس هتزودي العمق شوية، انما نفس المقاسات يعني هتزودي 2 سنتي في عن ما احنا قلنا في القرص المربع. مقاس من الظهر اهو، دي الرباط طبعا بعمله في كل الفرش معايا، وده البونت اللي احنا واخدينه. الظهر الجزء اللي انا بقول بقلبه على الظهر من ورا، ساعات بيبقى على حسب عرض القماش معاكي، وممكن بتاخديه انتي من 5 سنتي 6 سنتي لما فوق. ده كابوتينيه بس ده مربعات اهو. القماشة دي برضو جميلة جدا، لطيفة، بس قطيفة ايطالي
بنستعمل خامات الحمد لله كويسة، حاجة يعني ان شاء الله يعني تعيش معاكي والشكل جميل وكده. تنفع برضو الفرش ده ل5 كيلو وال7 كيلو، دي 7 كيلو. والغسالة الفوق اوتوماتيك مع تغيير مكان السوستة مع زيادة 2 سنتي في القرص اللي فوق فقط، يجي معاكي مظبوط. اتمنى يكون عجبكم، ولسه في ان شاء الله موديلات واشكال تانية هنبقى نشوفها قريب جدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ده الموديل الرابع معاه شجر برضو في الجناب سادة، برضو من فوق كابوتينيه، بس ده من غير حشوة سفنج، بس الظهر برضو فيه الرول الفايبر. جناب ولونه احمر، في الكاميرا افتح شوية بس هو لونه جميل على الطبيعة، بروز قوي. ده الظهر معايا برضو كمر عاملين عريض، برضو الرباط معايا الجزء اللي بيدور لورا، يعني ميبقاش على قد الجنب بالظبط، انا بلفه شوية لورا زي ما قايلين في الفيديوهات. طبقة هنا محملة قماش كمان انا بنقيه محمل، فما شاء الله يعني خامات وشغل. وهنا في حلية على الحرف اهي، ده شانيليا ايطالي ناعمة جدا حلوة، يعني من قريب الخامة محملة. السوسات معايا كده كورنيش اوتيل. الخامة دي جميلة جدا، السادة والمشجر. انا قلت فيه هنا طبقة رول، الصور هتبقى ان شاء الله موجودة. هحاول اوريلكم اهي، دي الطبقة اللي تحت وفايبر، بس مفيش بينها سفنج لان انا بحط طبقة سفنج كمان طبقة تالتة بينهم الاتنين، بس ده من غير فهو اقل في السعر شوية، بس الخامات زي الفل. وبرضو الكابوتينيه بس عشان السفنج بيعمل برضو بروز للكابوتينيه اكتر، بس الخامات زي الفل. قلتش دي شانيليا ايطالي جميلة جدا، خامة القماش برضو المشجر جميلة جدا. نوريها لكم الظهر، ثانية واحدة سارة بالله. خامة نسيج، يعني ده نسيج محملة جدا ما شاء الله وزي الفل، تعيش معاكي الله صدقوني. الفرش ده عملي جدا جدا، يعني تقدري تغسليه وزي الفل. يعني خامات القماش نسيج حتى على الوش باينه اهي، والوانه زهزه عشان مشجر، فهو مش محتاج حليات كتير يعني.
شاء الله يكون عجبكم. ده قلنا الغسالة 7 كيلو اوتوماتيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.